أجمل أنواع القطط. أنثى القطة قط سيامي، صوتها رقيق بالمقارنة بصوت ذكر سيامي. عندما يكون صغار فتكون شعرها مايل إلى البياض، وكلما كبرت يزيد عليها اسوداد الشعر كما ترونها في الصورة. وتنظف نفسها طوال الوقت. ذكر سيامي، صوت ذكر سيامي. أنثى سيامي وذكر سيامي. صوته خشن. ينام كثيرا. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة.